السلام عليكم خواتاتي، لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ معز عليكم لاباس عليه؟ الحمد لله. عواشركم مبروكه. بديتو شي توجاد؟ بداو كيبانوا لكم القرون؟ شريتو شي سفافد؟ شريتو شي مقاد؟ شريتو شي جناوه؟ السلامة يا ربي. كتهضري لنا على الماس ولا داكشي. شري يلاه، ما يبقاش فيك الحال. لاله، شريتي شي برقوق؟ شريتي شي لوز؟ المهم كسيتي دويرتك بصحتك وراحتك، واللي ما عندهاش الله يرزقها يا رب العالمين. حنا كل واحد كيمشي على قدر الاستطاعة ديالو. هادشي اللي بغيت نقول لكم. غير الا شتي كثر منك غادي تعياي وغادي تعصبي وما غيعجبك حال. شتي قل منك قولي الحمد لله. هادشي اللي غادي نقول لكم وننصحكم. نهار جديد، فيديو جديد ان شاء الله، شي حاجة صيفية اقتصاديه، وغنوريكم حتى شي حوايج شريتهم من البالي وعجبوني، وغنوريكم فين غتمشيو تشريوهم. وبالنسبة للاخت اللي قالت لي اختي عافاك مصطفى فين جا، زيدي نعتينا، واخا غنزيد نعت لك، ما كاين ما احسن نمشي نصور لاختي واحد الفيديو ونصور ليها سوق القرب فين جا، وها مصطفى فين جا اللي كيبيع السخره ديال السبته هنا في طنجه في حومه الشوك. المهم كما كتشوفوني هنا راني وجدت، قلت والله تنصوروا مع البنات، هو طاجين مغربي مع عشق الجماهير، وبغيت البنات اللي كيبغيو يستاسيونيو في التعاليق ويقولوا لي حنا كنبغيو. بسم الله، نتوكلوا على بركة الله. نشعل البوطه. شنو هذه؟ البيض ومطيشه، محبوب الجماهير. غنوريكم الطريقة اللي كنديرها بها هنايا، حيت كاين اللي كيديرو ما كيديرش فيه البصله، انا كندير فيه البصيله. غنقليها تتحمر مزيان، وديك الساعة نتلاقاو باش نقول لكم الطريقة ديالي وشنو هما شي حوايج كنزيدهم عليه كيجيو بنين. وغنصايب معكم واحد الكراطه، هذاك الكراطه يمكن لكم تصايبوه للعشاء، يمكن لكم ديروه للغداء دابا الله يجزيكم بالخير. دابا قللوا شوية من اللحم، لان غتجي واحد الوقيته اللي غنفهمتوني ناكلوا الخضرة بزاف. المهم الكراطه اللي غندير لكم ديال الدنجال والقرعه خضراء. غنخليكم معايا ما تمشيو بعيد. انا غنصايب الكراطان الاخر تشوفوه معايا بدا ما تشحر هادي ونوريكم شنو غندير فيها. هانتوما خواتاتي كما كتشاهدوا معايا، هاد الدنجال، ها القرعة خضراء اللي كنهضر عليها، هذه اللي دايرة بحال شكل الخيار، كيكون المذاق ديالها انا كتعجبني على الاخرى ما كناكلهاش، هذه كتعجبني في les gratins. المهم انا غنوريكم كيفاش غنقطعها باش ما نطولش عليكم الفيديو. المهم كتحيدوا لها هكا، اكيد ملي غسلتوها راه كدوزوا الموس عليها بحال هكا. انا كنهضر مع المبتدئات، كندوزوا على الموس بحال هكا، ماشي كنكرطوها، كندوزوا غير الموس بحال هكا باش الا كانت فيها شي حاجة كتزول. دابا ان شاء الله غناخذوها غنقطعها دويورات، هانتوما كما كتشوفوا راه دغيا كطيب. هانتوما شتي، ماشي بحال القرعة الاخرى، هذه ما كتكونش فيها الزريعه نهائيا وكتجي في les gratins. المهم انا غنكمل التقطاع وحتى الدنجال غنديرو دوائر ونتلاقى معكم ان شاء الله. وحاجه واحدة اخرى بالنسبة للدنجال، كاين المبتدئات اللي ما كيعرفوش وطحت في الناس كبار في السوق وما كيعرفوش الدنجال. ملي كتهزيه لقيتيه ثقيل ما عندك ما ديري به، شو هذا بحال l'éponge، انت كضربي فيه هو كيطلع لك. الا لقيتيه ثقيل ما عندك ما ديري به. وحاجه واحدة اخرى، الدنجال الا بقى في الثلاجة بزاف الزريعه ديالو كترجع كحلة. هانتوما كما كتشوفوا معايا ها هو الدنجال شفتوه، ولكن راه une fois كيضربوا البرد راه كيبدا يكحل بحال هكا شوية. المهم انا غير بغيت نوريه لكم، حيت ملي كتكون فيه ديك الزريعه كيكون بحال كتكون كحلة. هذه راها شوية ولكن ماشي كحلة، ولكن هذا دابا تقريبا عندي واحد، شنو نقول لكم، واحد 8 ايام وعندي في الثلاجة. بالنسبة لهاد القرعة هذه شريتها ب 3 دراهم. بالنسبة لهاد الدنجال هذا وقيلا واش 5 ولا 4، والله ما بقيت عاقلة باش ما نكذبش عليكم. هذه يلاه شريتها يلاه مؤخرا، وهذا كان عندي في الثلاجة، وملي استعملته ملي جبته راه ما كانش فيه هاد الزريعه بحال هكا، لكن واخا هكا كما خلاوها حنا ما ماتش، نقضيو به حتى حاجة ما ترمى. وخصوصا دابا الدنجال راه مزيان، دابا كاع الخضرة كاملة كاين اش كيسميوها الفلفله حمراء، الفلفله كلشي الوان، كلشي زويونه، كلشي نقصت الثمن، رجعت ب5 دراهم. الفلفله طويلة راه كدير على ما اعتقد 3 دراهم وشي حاجة، وكاين اللي ب4 دراهم، الحمراء ب4 دراهم، والاخرى اللي موالفين كناخذوها باش كنديروها راه دايرة على ما اعتقد وقيلا 5 دراهم، ديك اللي كنسميوها دايرة بحال شكل جالسة بحال هكا. المهم انا غنكمل، خليكم معايا. هانتوما كما كتشوفوا معايا استفتهم، حاولت نستفهم ما تكونش شي وحده مصايبه على وحده، زعما يكونوا كلهم باش كلهم تضرب فيهم العافية. المهم غنديرهم بحال راكم عارفين بحال هكا، غير شوية ندورهم بحال هكا. الزيت البلدية ما عندكمش ديروا الزيت العادية، صافي بحال هكا. غندفعهم الفران شعلاه من الفوق ومن التحت وبالفرفاره باش غياخذوا ليا ما كاملاش واحد 7 حتى 8 دقائق، ونتلاقاو ان شاء الله في الوقيته. راه دابا هانتوما كما كتسمعوا. البصله راه كتحمر، ونتلاقاو ان شاء الله. هانتوما اخواتاتي كما كتشوفوا، من بعد ما تقلاتنا خاص تاخذ هذا اللون الذهبي هذا باش كتجي لذيذة وكتجي خطيره. كنشدو الثومه، انا كنصايب لها بحال هكا، كنمسحها، كنشدو جوج ضريسات ديال الثومه صغارين. عندكم ضريس ديال الثومه كبير كافى، يكفي ضريس ديال الثومه، كيكفي واحد الا كان كبير. انا عندي هادو شوية صغيورين. المهم الثومه، والثومه كما كتعرفوا مزيانه، مزيانه للداس، مزيانه لكلشي الثومه. ها نتوما بحال هكا، وكنشد مطيشه، ها هي قطعتها مربعات صغيره، غادي تذوب، تخافوش غادي تذوب. حتى هي كنديها ونجيبها معاهم بحال هكا. عرفتي ما نعاود لكمش على الريحة كيفاش دايرة. انا كنقول لكم العشاق اللي كيحماقوا على البيض ومطيشه. وبالنسبة للعطريه كندير حبيبتي غير الملحة والبزار وشوية السودانية فقط، هذا الشيء اللي كندير. حيت كاين اللي كيدير الكمون، كاين اللي كيدير فلفله حمراء، لا ما كنبغيش داكشي نهائيا انايا. وصراحة بهذه الطريقة كيجي لذيذ. وغنوريكم واحد الحاجة، ها نتوما هذه ماشي مطشه د الحك، هذه القرعة ديال la moutarde. ونوريكم واحد الحاجة، هاي هذه مطشه د الحك اللي كنصايب انا راسي، هاي شفتوها، هاي واقفة. انا غنوريها لكم بالمعلقه بلاتي. هاي تقول مطيشه عيشه عيشه، ها شفتوها، ها عيشه عيشه. ها دابا هذه غنديرها، استسمح، دابا هذه غنديرها وغنشد واحد شوية ديال الماء باش غنخلط. هذه هي اللي غتعطيني la sauce. صافي هانتوما دابا شو اللي كدير بحالي، كديرها بحال هكا ملي كتكمل ديك مطيشه الدجاج تقولها لي. هانتوما ها كنديرها بحال هكا وكتقال كتختم وكنزيدها هنايا. دابا ما غندير ليها والو، دابا غنخليها طيح ليا ديك مطيشه، عاد نشوف شنو غندير ليها المليحه وداكشي ديالها، باش داك البصله وداك المطيشه تخرج داك الماء اللي فيها. دابا غنغطي على الطويجين ديالي ونقص عليه العافية واحد ما كاملاش 10 دقائق، المهم تطيح ونتلاقاو. ها انتم اخواتاتي كما كتشاهدوا معايا، خصو يكون بهذا اللون هذا، بهذا اللون هذا، من لهنا ومن لهنا. علاش؟ باش ملي كديروا كراطان كيعطي المذاق لذيذ. الا كان ماشي بحال هذا اللون بحال هكا، الا بقى دابا بحال هذه ما تحمراتليش من لهنا بزاف، بحال دابا هذه واخا المذاق الا ما غيكونش زوين، يكون بحال هكا باش يكون المذاق لذيذ. دابا خليكم معايا باش نوريكم كيفاش غنعملهم. المهم غنديرهم فرديين، بغيتو ديروهم جماعة ديروهم جماعة، ولكن جماعة ما غيكفيكم جوج نجالات وجوج قريعات، راكم عارفين المسالة. المهم غنديرهم بحال هكا، غير بحال هكا. غندير نسبق الدنجال هو الاول، ندير الطبيقه ديال الدنجال. شوف عندكم شوية ديال اش كيقولوا له، بغيتو ديروا la sauce béchamel ديروا ليه la sauce béchamel، لكن انا غنديرو بواحد الطريقة واحدة اخرى. les moules بغيتو دهنوهم بزبيده دهنوهم بزبيده. دابا حنا في هذا الاطار هكا دايرين حتى بالنسبة للناس زعما اللي باغيين يديروا الريجيم، شوية ديال الريجيم. فكما نزلت لكم بالنسبة للناس اللي جداد، سيروا شوفوا معايا عندي في القناة، راني déjà منزله واحد الكراطان ديال الدنجال والبطاطا بحال في هاد les moules بحال هكا، ودايره حتى في الصور المصغرة باش الا بغيتو بلا ما تبداو تقلبوا بزاف. المهم هكا راك شفتوني ما درت لا ملحة لا والو، وانا غنوريكم علاش. يلا انا غنكمل ونتلاقاو. المهم ها صايبناهم، غنشدو واحد ال bol غنديرو فيه جوج بيضات على حسب ال quantité اللي عندكم. الا كانوا بيضات صغارين ديروا 3، بغيتو ديروا البيشاميل اولا la sauce blanche ديروها، اللي عند الناطه اللي عندكم ديروه. انا غنشد هذا غندير فيها البزار، هانتوما كما كتشوفوا. وغندير الملحة، الملحة عندي ما كتملحش بزاف. الملحة غندير شوية ديال الحار السودانية، ثلاث صافي، نمشي شي واحدة اخرى هي تقاطات. غندير هنايا ثومه بودره. ها انتم الثومه بودره، الثومه بودره غنوسو منها، راه كتواتى مع الدنجال ومع القرعه. وها انتم الثومه بودره راه كيما قالت لي ديك الاخت، ها هي كنحطها في الثلاجة ما كتقصح ما والو. هذه راه الحبيبات ديالها شوية غليظه، الا بغيت عاود نطحنها. انا عجبتني بحال هكا، خليتها بحال هكا وخليتها في البواطه ديالها وكنخشيها في الثلاجة. وغندير فيها كما غتشوفوا معايا، غندير فيها واحد شوية ديال واحد المعلقة كبيره، انا درت غير معلقه صغيره، ها هي نزيد لواحدة اخرى ديال la chapelure. هذه ما بغات تعمر كاع، المهم والله ما بغات تعمر، شاده معايا ان عكسنا. هاي ديال la chapelure، وغنزيد معاها شوية هانتوما كما كتشوفوا ال fromage حتى يبغى يتكراتينا استسمح، وندير فيها الفرماج من الفوق عاوتاني. واكيد اللي ما بغاتش الفرماج راه البيض راه كيكراتيني راسو براسو. وهذه كما كتعرفوا القرعة كتواتى مع الزعتر، اكيد واحد الحكيكه ديال الزعتر ومع الفرماج وداكشي، يا سلام. هذه غير جربوها وردوا عليا الخبر، شي حاجة واعرة، شي حاجة زوينة ولذيذه. انا على حسب بالي واقيلا غنزيد شي بيضة واحدة اخرى، بان لي هادشي قليل، البيض ديال دابا صغير. المهم انا زدت بيضة واحدة اخرى باش تجيني هذيك زوينة. المهم بحال بغيتوها راه يمكن لكم ديروها بحال هكا، بحال هكا تزيدوا معاهم البطاطا باش الوليدات ديالكم ياكلوها. دابا في هاد الاثناء الفران راه سخون صراحة. هاد ال mélange البيض مع الزعتر مع الحار مع داكشي كيجي غزال مع الكراطه، غير جربوه جربوه غادي تشكروني عليها. وديك الساعة بغيتو تزيدوا كما قلت لكم، بغيتو تزيدوا الحليب زيدوا الحليب فوق منه، زيدوه ما غتخسروا والو. غندير بالعدل، ماشي شي ياكل شي، وقيلا هادي ما دارتش فيها بزاف في الاول. بحال هكا غنحاولوا تزيدوه من الفوق كامل، وغندخلوه للفران يتكراتينا. في الاخر غتشوفوني شنو غنزيد ليه ان شاء الله. ديك الساعة نتلاقاو باذن واحد احد، ونديروا البيض البيم ديالنا. هانتوما خواتاتي، هانتوما كتشوفوا الميطشه ديالنا راه عقادت، وحتى هادي راه المطيشه راه شوية دابت. هادي حيت ديال كما كنقولوا حنايا المطيشه الطويلة ديال البزوله، كاين اللي كيسميها بحال هكا البزوله ديال العود. المهم ها هي دابا عاد غنزيد ليها مليحة، واكيد على حسب الذوق. انا كما قلت لكم الملحة عندي ما كتملحش بزاف، وغنزيد لها شوية ديال البزاف. وهذا صدقوني هذا بالنسبة لهذا البزار اللي كيكون صاين وكيدار في هذه ما غتخسروش الا شريتوها. انا البزار ما كنطحنوش، حيت البزار ملي كيبقى واحد المدة كيبرد بحال هذه كيبقى ديما جديد، وديما كتصايبي غير شوية كيعطيك داك المذاق ديال البزار. وعندك هنا هذه بامكانيك انك تحلي شوية الا بغيتيهم حبيبات غلاط، بغيتيهم شوية مدعوقين راه كتزيريها هذه. ها انتم شتي ما كتجيش باينة كاع، انا زيرتها باش ما كتجيش باينة، ولكن الريحة ديالو عاطيه. صافي هكا دابا غنجبد البيضات غنفقسهم عليه ونتلاقاو ان شاء الله في الاخر. واخواتي كانت هذه هي الغديوه ديالنا. ها انتم كتشوفوها باقي كيبقبق كما خلاوها كيبقبق. درت فيه البيض، درت فيه شوية الفرماج ديال الموتزاريلا، ودرت فيه شوية المعدنوس. صراحة الريحة كيفاش جاتكم الريحة؟ يا سلام يا سلام. وهذا الكراطان ديالنا اللي درنا حتى هو درت فيه شوية الموتزاريلا من الفوق وشوية ديال المعدنوس، ودرت واحد شوية ديك القريعه اللي باقي لي فيه شوية الهريسه درتها. المهم كيما لكم ديروا فيه فلفله حمراء فلفله هادية، انا ما بغيتش ندير، بغيت نخلي غير le goût ديال الدنجال. وهذا دابا ان شاء الله شكرا لكم. دابا غنوريكم داكشي اللي خديت، الصوينيات اللي خديت، ونوريكم بلاصة. وديك الساعة الا كنتم مهتمين بها قولوها لي باش نمشي نصور لكم تما، والله يجيب الاستفادة للجميع ان شاء الله. المهم هانتوما كما كتشوفوا اخواتي مشينا لذاك النهار للسوق ديال الحولي، السوق ديال البدويين، فين رجعت كزنايه جديدة تما السوق. دزت تما مع دابا الناس ديال على برا بزاف داخلين، وكل واحد شنو داخل شنو مدخل معاه في ديك البلاصة ديال السوق مدخلين هذا الشيء. قلت علاش لا نجي نضرب دويره، وفعلا تقديت هميزات هذه ديال ال dessert كما كتشوفوا، كل واحد يمكن له يدير فيها اللي بغى. هانتوما كما كتشوفوا معايا inox. المهم inox زويونه، انا درت فيها ال dessert بحال دابا الصيف، التفاح، البنان، المهم داكشي ديال ال dessert. هذه قال لي ب 50 درهم، خديتها من عنده ب 30 درهم، وغزيوله وصحيحه وفنيونه. دزت عند واحد اخر، شفت عنده هذه، هانتوما هذه راه منقوشه، هانتوما كما كتشوفوا زويونه، ثقيلة ثقيله، زويونه، نقش فيها بنادم بحال هكا يحط فيها كويسات د الماء ولا يحط فيها بريد صغيور داتاي والكويس ديالو، راكم عارفين. هذه خديتها ب 15 درهم. والاخرى انا غنوريها لكم. والاخرى هانتوما كما كتشوفوا هي هذه، خديتها مربعه على قبل باش ندير الزويته، قريعه الزيت اللي عندي. ها هو، وهاد الكوانه شنو دايرة فيه. هذيك الساعة الا كنتم مهتمين ندير لكم واحد الدويره في كويزينتي المتواضعة ان شاء الله. المهم هذه خديتها هي ب 15 درهم، هذوك بجوج خلاهم ليا ب 30 درهم كما قلت لكم في السوق ديال بدريوين. الا مهتمين بها راه كيجيبوا بزاف، شي نهار نمشي لتما ونصور لكم ان شاء الله. ولكن في المقابل ما تنساوناش بالتعاليق وبالتشجيعات وباللايكات يا ربي. المهم انا لحد الان هنايا بقى لي نقول لكم غير شكرا لكم. ما تنساوناش كما قلت لكم باللايكات وبالتشجيعات، وعلى الله يا ربي ان شاء الله نوصلوا الناس كيهتموا بهذا النوع المحتوى اللي كنديروا. وبارك الله فيكم، والى فيديو مقبل ان شاء الله، والسلام عليكم.